مفيش شك إن رقم 22 هو الرقم اللي ما ينفعش حد يقرب له، وجماهير الأهلي كلها بيكون عندها حساسية زيادة شويتين لما لاعب يفكر يلبس القميص رقم 22. وده طبعا لأنه اتخلد باسم واحد من أبرز لاعبي الأهلي على مر العصور، حبيب الملايين، ملك القلوب، تريكة. وسبحان الله، بمجرد ما ابو تريكة اعتزل كرة القدم شفنا كتير من اللاعبين اللي مروا على النادي الاهلي ولبسوا نفس القميص 22، لكن الحقيقة كان بمثابة اللعنة عليهم، ومن وقت تواجدهم في النادي لحد ما رحلوا ما حققوش اي انجاز جماهير الاهلي تقدر تفتكره. اللي يفتكر البداية كانت مع محمد فاروق اللي جه الاهلي من المقاولين العرب في 2014 ولبس رقم 22 ورحل بسرعة الصاروخ من غير اي مساهمات واضحة مع الفريق. في 2015 وصل أحمد الشيخ بعد تألقه مع المقصة للأهلي وصمم وحكم دماغه، أنا هلبس رقم 22 عشان أكمل إنجازات أبو تريكة، لكن الحقيقة إن الشيخ ما أضافش كتير للأهلي ورحل إعارة بعدها للمقصة قبل ما يطلع السعودية في نادي الاتفاق، ودلوقتي بيلعب بلاي ستيشن. كان لازم تحكم دماغك يعني. وفي 2017 وصل صالح جمعة للأهلي، واسم صالح جمعة مش محتاج تحط جنبه أي كلام عشان تثبت قد إنه رحل بدون أي مساهمات فعلية، وطبعا كان لابس رقم 22 اللي ما قدمش بيه أي حاجة تذكر، وطلع إعارات كتير لحد ما رحل نهائيا بعد فسخ التعاقد معاه. في 2021 ارتدى محمد محمود لاعب بتروجيت السابق القميص 22 وبرضه ما عملش أي حاجة، وكل ما يرجع بيتصاب. ايه يا ابو تريكة، انت عمل على الرقم ولا ايه؟ ودلوقتي امام عاشور بيواجه نفس التحدي، قرر انه يلبس رقم 22. هل فعلا امام بقى يقدر يكسر اللعنة دي ولا لا؟ يا رب يا امام تكسره، عشان احنا دافعين فلوس كتير وفي زيطة كتيرة حصلت حوالين الصفقة بتاعتك، فانت لو فشلت احنا على الله، فما ينفعش. خلينا نتفرج.